بعض المشاكل اللي ممكن تقابلها ببديل الخشب وبديل الرخام وانت بتركب، وافضل الحلول اللي انت تطلع حائط احترافي مفيهوش ان شاء الله ولا غلطة، وكل العيوب ممكن تلمها ازاي، وليه انا بفتح السقف كده، وازاي تعمل خلع، ولو في جزء زي كده ازاي تداريه. اهلا بكم، معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. طبعا الحائط اللي معانا ده كان فيه شوية عيوب، احنا الحمد لله ظبطناها. اول حاجة، لو حائط معمول نص لمعة لازم تصنفر الحائط كويس، ده الافضل عشان السيليكون يمسك في حاجة خشنة شوية، وده بيكون مع الوقت افضل بكتير. بعد كده بتاخد مقاس الحائط وبتاخد نص الحائط نقطة، وبتبدأ تحدد اللوحين اللي انت هتركبهم. احنا هنركب طقم اوبن بوك. عندنا هنا اللوح كان فيه كسر في الحرف، وطبعا لما بيكون في كسر كده صغير في الجزء اللي فوق طبعا مش بيأثر على اللوح، وتعالى اوريك تحل الموضوع ده ازاي. طبعا بناخد مكان الكسر مقاسه وبنبدأ نمشيه على اللوح كله، وطبعا هنا ما أثرش معانا في حاجة لأن كان جاي فوق الرسمة، فاحنا بنشيل الجزء ده والرسمة بتبقى كاملة من البداية، ودي طلعت معانا شكلها أفضل لأن الحائط بدأ بالرسمة اللي فوق. بتبدأ تقطع. طبعا لازم المسطرة تبقى ماشية على اللوحين علشان تقطع القطعية مظبوطة. وطبعا يعني انا هقول لك برضك بعض الاسعار بحيث ان انت يبقى عندك فكرة بالخامات. طبعا الخامات اللي قدام حضرتك دي اعلى خامات، وبديل الخشب الكوري هتشوفوا شكله ممتاز جدا. زي ما حضراتكم شايفين بنبدأ نفصل الجزء اللي احنا مش محتاجينه زي ما حضرتك شايف كده. طبعا اي قطعيات انت بتقطعها لازم تخلي بالك كويس جدا وانت بتقطع، عشان القطر ممكن يعدي في اللوح وبيبقى شكله مش افضل حاجة. بنبدأ نقطع هنا الجزء التاني. طبعا مهم يبقى متساوي، وبتعدي القطر اكتر من مرة عشان تتأكد اللي هو فصل بطريقة صحيحة، وبتبدأ تمشي واحدة واحدة زي ما حضراتكم شايفين. هنا انا مش ببدأ ببديل الرخام، انا جهزت بديل الرخام، ببدأ من الزاوية. ده شكل بديل الخشب الكوري، طبعا حاجة محترمة جدا واعلى ماتيريال وخامة في السوق. انا ببدأ اقطع بديل الخشب لاني انا هظبط من عند الجزء الشمال، انا بشيل ليه بقى الطرف بتاع بديل الخشب ده علشان ابدأ من عند الزاوية تكون مظبوطة وشكلها كويس، ما يكونش الحرف ده باين عند الزاوية. ونبدأ بالمربع على طول بتاع بديل الخشب، وشكله بيكون زي ما حضراتكم شايفين كده اشيك بكتير. طب انا ليه ببدأ من هنا طول ما انا مش هلزق دلوقتي بديل الخشب؟ انا ببدأ من هنا علشان اتأكد الاربع شرايح اللي انا هركبهم هيجوا مظبوطين بعد بديل الرخام. فبحدد بديل الرخام وبحدد شرايح الستيل. هنا طبعا الفضلة اللي طلعت مني دي مقاس اللوح، ببدأ اخد عليها علام كده اللوح الاولاني، وببدأ اعمل خط في النص بحيث ان انا لما اجي اركب ابقى انا مظبط كل حاجة في مكانها وما تقابلنيش اي مشكلة. وببدأ طبعا من الجزء اللي على الشمال ده في الدخلة علشان ده مهم جدا تظبطه الاول، وبعد كده بتظبط بقى ناحية البلكونة. طبعا بس المهم دخلة الشقة بتكون لازم تعملها افضل حاجة، وطبعا الجزء اللي في الاخر بتظبطه. بس بنبدأ الاول من الزاوية عشان دي مهمة جدا. بعد كده انا بفتح في الجبس لان الحائط كان عندي معوج، وطبعا في عالي وواطي، فانا لو حطيت اللوح هتقابلني مشكلة. فانا قلت افضل حاجة اللي انا طبعا بدخل جزء من بديل الرخام جوه الجبسن بورد، وطبعا ده مش بيأثر على الجبسن بورد لان انا مش بوصل للزاوية الحديد اللي هي راكبة جوه. انا يعني بفصل يعتبر نص سنتي بالظبط، يا دوبك يدخل بديل الرخام، وبعد كده يداريلي كل العيوب الطالعة والنازلة في الجبس. بدأت اخد المقاسات وبدأت اقطع الجزء اللي انا محتاجه زي ما حضراتكم شايفين كده. وطبعا طقم الاوبن بوك الرسمة دي بالذات بتبقى مميزة لو قطعت من الجزء اللي تحت، هي اهم حاجة رسمتها من فوق مظبوطة ومديك مساحة اللي انت تقطع براحتك في الجزء اللي تحت. لكن لو الشكل اللي تحت زي اللي فوق لازم تشيل جزء من فوق وجزء من تحت علشان يبقى الجنب متناسق.
بعد كده مكان علبة الكهرباء بحط اللزق على العلبة، وبحط سيليكون عظم على المربع كده، وطبعا بروح طبعه في ظهر اللوحة عشان اتأكد اللي هو جه بطريقة مظبوطة. وطبعا انا محدد على الحائط كل الاماكن بتاعت اي قطعة انا بركبها، فالموضوع طالما انت حددت الاماكن بيكون سهل جدا. زي ما حضراتكم شايفين طبعت في الظهر. ببدأ بعد كده بالصاروخ ابدأ اقطع، وبقطع اصغر شوية علشان العلبة ما توسعش. وبعد كده ببدأ احط سيليكون عظم تركي. طبعا السيليكون العظم التركي ده اعلى خامة في السوق، هتلاقيه في حدود 120 130. والاوبن بوك ده اللي عليه طبقة يوفي، وطبعا يعني اعلى خامة في السوق، هتلاقيه دلوقتي في حدود 2700 2800. بس طبعا نزل دلوقتي حاجات السمك بتاع الماتيريال اقل شوية، ونفس الشكل وكل حاجة بتلاقيه ارخص من كده. زي ما حضراتكم شايفين ببدأ اوزع 2 سيليكون عظم تركي زي ما حضرتك شايف كده. ومهم جدا بقى بتعمل حاجة مهمة جدا، طبعا الحروف بتاعة اللوح لازم تمشي عليها خط بالسيليكون، لان دي بتبقى اهم حاجة في الموضوع اللي الحروف تمسك. وطبعا انت موزع السيليكون صح، فبتكمل شغلك بقى عشان يبقى شغل مظبوط. اي مكان واسع شوية في مكان السيليكون بتزود وبتمشي على الحروف. وهنا بتبدأ تركب الجزء بتاع بديل الرخام الاوبن بوك. بنظبط على الخطوط اللي احنا عاملينها علشان لما اجي اركب في الجزء اللي على الشمال يظبط معايا لحد الزاوية ويطلع معايا مظبوط. علشان كده انا قطعت بديل الخشب في الاول عشان اضمن لما اجي اركب الشغل يطلع معايا مظبوط، ما اتفاجئش اللي يجي في الزاوية يطلع مثلا متطرف شوية او ناقص شوية. مهم طبعا وانت بتركب الالواح دي بالذات الاوبن بوك تضغط كويس جدا، او عامة اي بديل الرخام وانت بتركب اللحام على اللحام تضغط كويس جدا، تضم اللحامين لبعض علشان يديلك افضل شكل في النص وما يبانش الفرق. زي ما حضراتكم شايفين كده بعد ما بضم اللوحين لبعض ببدأ اضغط في كل الاتجاهات، ويفضل اللي انت تضغط بعد كده يعني لمدة دقيقة، وبعد كده ما تضغطش تاني عشان السيليكون بيبدأ يشد. زي ما حضراتكم شايفين تحت الجبس طبعا انا هعالج الكلام ده كله. وهنا طبعا الريسبشن معمول لون جراي ماشي مع بديل الرخام. باخد مقاسات الشريحة بتاعة الستيل، دي شريحة 5 سنتي زي ما حضراتكم شايفين. وبعد كده ببدأ بالسيليكون العظم التركي، بروح ماشي شكل زجزاج على ظهر الشريحة. طبعا بتزود شوية السيليكون في شرايح الستيل دي علشان تضمن اللي هي تمسك كويس. زي ما حضرتك شايف كده يعتبر انت بتشبع الظهر كويس جدا، بحيث لما تيجي تركبها تضمن اللي هي تمسك كويس. هنا ببدأ اركبها جنب بديل الرخام مباشرة وبضغط عليها كويس جدا. والجزء التاني برضك بركبه بنفس الطريقة. طبعا الجزء اللي انا عملته بالصاروخ في الجبس مش بسيبه كده، بعالجه قبل ما بمشي وهوريك بعالجه ازاي. بتبدأ تلزق شرايح الستيل وبتسيبها نص ساعة، يعني ما بتركبش بديل خشب على طول لحد ما بتسيبها تشد شوية. بتبدأ تشيل الستيكر بتاع بديل الرخام وبتحط انت لازق بقى مظبوط تحت الجبس مباشرة. وبتبدأ طبعا تعالج الجزء اللي انت عملته بالصاروخ. طبعا مش هينفع تسيبه للعميل كده لان هو بيبقى مخلص نقاشة، وطبعا لو سبته مش هيبقى شكله ظريف. فانت لو انت هتعمل حاجة زي كده بتاخد معاك معجون ودهان ابيض تخليه معاك احتياطي، بحيث ان انت ما تسيبش للعميل حاجة زي كده طبعا مش هيعرف يتصرف فيها. او لو جاب صنايعي تاني بتبقى الموضوع برضك مكلف بالنسبة له على حاجة بسيطة، فانت بتتعب شوية وتلمها وبيكون شكلها افضل. بعد ما سحبناها بنسيبها بقى يكون شرايح الستيل نشفت. بحط على ظهر شريحة بديل خشب سيليكون وببدأ اركب الشرايح. طبعا انا بركب الشرايح هنا ببدأ من الشمال وما بشيلش هم اللي هي تطلع
لحد الستيل، لاني انا قايس ومتأكد ان الشريحة زي ما حضراتكم شايفين انت ظبطت شغلك في البداية فريحت نفسك في بقية الحائط. زي ما حضراتكم شايفين كده جاية دوبك على شريحة الستيل. هنا طبعا الطرف الاخير ده لو انت شكيت اللي فيه جزء ما فيهوش سيليكون كفاية او في حتة عالي واطي، بتبدأ تزود سيليكون في الجزء ده علشان تضمن اللي هو يمسك كويس. طبعا لو في جزء زي كده بتعمل له خلع الاول على قطعة من الفضلات، وبعد كده اما تتأكد اللي هي مظبوطة بتبدأ تاخدها على اللوح الكبير وبتقطع المقاس المطلوب منك طولي، وبعد كده بتبدأ تعمل مكان الخلع. وطبعا دي انت بتجرب قطعة خشب صغيرة على الطبيعة، فالموضوع بيكون اضمن زي ما حضرتك شايف، وبتضمن اللي هي تيجي مظبوطة بدل ما تقعد تجرب. فانت بتجرب بفضلة زي ما حضرتك شايف كده. بنبدأ اخر قطعة اللي جنب البلكونة الالمنتان بنبدأ نظبطها، وبنعمل حركة حلوة قوي هنا اللي انا بخليها زيادة شوية، وبخلي وش الشريحة هوريها لك وانا بركب اخر قطعة. ببدأ اركب كل قطعة بديل خشب وبضغط عليها كويس. وهنا طبعا مش بتمشي مع الحائط، لازم تدخل جوه الجبس في الحتة الغاطسة دي علشان الشكل يطلع كويس. هنا انا زودت حوالي سنتي وطرفته على الالمنتين زي ما حضرتك شايف كده، ودي افضل حاجة انت ممكن تعملها. بجيب قطعة خشب صغيرة من الفضلات وبعمل خلع للجزء ده عشان يداري الفتحة اللي تحت المربع والفتحة اللي على الجزء الشمال. طبعا انا بثبتها كده لحد ما تنشف، وبعالج بردك الجزء الابيض اللي على الشمال. هنا ببدأ ادهن الجزء اللي فوق الجبس علشان ارجع السقف زي ما هو، وكده انا دخلت الطروف بتاع بديل الرخام جوه الجبس. ودي طبعا اشيك شغل ممكن تعمله، لان بتضمن اللوحين بتوع بديل الرخام جوه الجبس وشكلهم بيطلع كأنهم ماشي مع تحت الجبس بالظبط، وشكله بيطلع شيك جدا. انا فتحت العلب اصغر شوية وبدأت هنا افتح العلب على طبيعتها. انا ما بفتحش العلبة كبيرة مرة واحدة، انا بفتح جزء صغير وبعد كده ببدأ اوسع العلبة على قد المسامير الداخلية. طبعا مش بوسع العلبة قوي علشان تيجي مظبوطة والشاسيه والوش يركبوا عليها ما يبينش اي فتحة من المربع ده زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا يعني دي افضل حاجة، بدل ما تفتح علبة كبيرة تلاقيها مش مكان المسمار، فانت بتفتح جزء صغير زي ما انا عامل كده وبتبدأ توسع. طبعا ده بديل الخشب الكوري، ده اعلى خامة في مصر في حدود 400 و 450 حاجة زي كده، طبعا مش اكتر من كده. وفي منه طبعا مصري دلوقتي شبيه لكده بتلاقيه ب 300 و 350، بس هنا يعني احنا جايبين يعتبر اعلى خامات موجودة. حتى في شكل بديل خشب لما نقرب بتلاقيه شكله شيك جدا. الطرف اللي بيجي ابيض دوت في بديل الخشب عامة انا بعالجه هنا بطريقة احترافية، اللي انا بعمله نفس اللون ما بيبانش اصلا طرف وبيبقى شكله شيك جدا. وطبعا لو عملت نفس اللون ببدأ اقفل الجزء المربع اللي تحت ده، وده شغل احترافي في الفينش بيفرق جدا، وشكل بديل خشب من قريب كأنه خشب طبيعي زي ما حضراتكم شايفين كده. زي ما حضراتكم شايفين كده بتشيل الستيكر اللي فوق، الشكل بيطلع في منتهى الشياكة. بنبدأ بنشيل كل الستيكر اللي على بديل الرخام. طبعا اللمعة بتاعته ده واخد طبقة UV عالية جدا، فاللمعة بتاعته في منتهى الشياكة. وطبعا دي بتبقى حماية لبديل الرخام من الخدش او النظافة، دي بتبقى حاجة مميزة جدا في بديل الرخام. بتبدأ تشيل كل الستيكر زي ما حضراتكم شايفين. طبعا الشكل بدأ يظهر، وطبعا مع اللون الجري شكله شيك جدا. هنا ببدأ يعني اكمل بقى شغلي بحيث ان انا يعني عايز اعمل حاجة تكون شكلها شيك واحترافية. فانا بجيب معجونة والونها نفس الالوان او قريب منها على قد ما بتقدر، بس افضل ما انت تسيب الجزء ده ابيض. زي ما حضراتكم شايفين التقفيل بالملي، وده بيفرق طبعا في المصنعية وبيفرق في الشكل، علشان في ناس بتركب الجناب دي بأسعار قليلة جدا، فانت كده كده يعني بتاخد على قد الفلوس اللي انت بتدفعها.
سواء في التركيب او في الفينش وفي التاتشات الاخيرة دي بتفرق. هنا مكان الفتحة عملنا له حل شكله شيك جدا، هو ورا الستارة بس طبعا الافضل ان انا اسلم شغلي مظبوط. زي ما حضراتكم شايفين انا مطرف جزء بسيط فوق الالمنتين، لان الالمنتين ما كانش مظبوط ميزان، فانا ظبطت يعتبر ميزان على الخشب وركبته وشكله طبعا طلع شيك جدا. ما وقفتوش لحد الالمنتين، طلعت فوق الالمنتين سنتي والشكل طلع اشيك بكتير. اتمنى يكون الفيديو عجبكم وطريقة التركيب، ولو طبعا عجبتك طريقة التركيب اتمنى ان انت تعمل لايك وتسيب لنا كومنت لو انت استفدت من الفيديو وشايف ان الفيديو او المحتوى كويس. يا ريت يعني مش تخسر حاجة لو عملت لايك، وان شاء الله الفيديوهات القادمة هيكون فيها افكار، والفينش الاخير ده بيفرق جدا في الحاجات البسيطة اللي انت بتعملها دي، بس بتطلع شغل احترافي. لو انت مش مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير في الفيديوهات القادمة ان شاء الله.